الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। आज हम इंशाअल्लाह दुआएं कुनूत सही तरीके से पढ़ना सीखेंगे। अल्लाहुम्मा इन्ना अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका नस्तईनुका ونستغفرك ونستغفرك ونؤمن بك ونؤمن بك ونتوكل ونتوكل عليك عليك ونثني عليك الخير ونثني عليك الخير ونشكرك ونشكرك ولا نكفرك ولا نكفرك ونخلأ ونخلأ ونترك ونترك من يفجرك من يفجرك اللهم إياك اللهم إياك نعبد نعبد ولك نصلي ولك نصلي ونسجد ونسجد وإليك وإليك نسعى نسعى ونحفد ونحفد ونرجو رحمتك ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخشى عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ملحق